مرحبا بكم الناس الكل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باش نحكيو كما قلنا على موضوع الكورونا، وكذلك من الدكتور حاتم الغزال اللي يقول السلالة الجديدة للفيروس هذه موجودة في تونس وهذه أعراضها. نشر الدكتور حاتم الغزال المختص في علم الأجنة في تدوينه على حسابه الخاص على الفيسبوك آخر المعطيات حول السلالة الجديدة لفيروس كورونا. وأكد الدكتور أنه ثبت أن السلالة الجديدة للفيروس أصبحت موجودة في كل أنحاء العالم لكونها أسرع انتشار من بقية السلالات، فهي ستصبح السلالة السائدة في كل الدول خلال أشهر القادمين. وأضاف ثبت انه الاصابه بهذا اللي يتعرض بالاصابه هذه المريض هو تماما نفس الاعراض ونفس معدلات الوفاه، كما ثبت انه المصابين بسلاله اخرى محميين من الاصابه بها وبغيرها من السلالات اليوم، ومده الحمايه قد تتجاوز السنه. وشدد الغزالي لأنه التلقيح يحمي من كل السلالات هذوما، مشيرا لأنه هذه السلالة في نفس الخطورة على المستوى الفردي، لكنها أخطر بكثير على المستوى الجماعي لكونها تتسبب في ارتفاع كبير في عدد الحالات. وتابع التحدي هو انطلاق عملية تلقيح قبل انتشار السلالة هذه.